27/1/2026 سوقنا بكركوك. هذن انعاج انباعن ب 925 ودلالة. كاك محمود بيش راحن؟ 925 ودلالة راعين يقول. اي ويا الدلال. ويا الدلاليه 925، اربع انعاج مولدات. سوقنا بكركوك. هاي كاك محمود جوهر، هاي شيخ ميدان، شيخ ميدان شلونك؟ ليش مطير الاذان شيخ ميدان؟ كل الهلا بشيخ ميدان. هلا. سوقنا بكركوك. كركوك. سوقنا كركوك. عافية. هاي محمد محمر محمر. محمد جلاوي. اربع انعاج واربع طليان 925 هن ودلاليتهن. شايف خير اللي اخذان وشايف خير اللي باعن. والله اليوم السوق زين، ازدحام واكو بيع وشراء مو مثل السبت. سوق جاع حلال اليوم، مشى كثير حلال. احد ما يقدر يبيع بالبيت. ما شاء الله، والله مشكلته هذا. هاي شيخ ميدان، حتى هو الصورة مالته تظل على اليوتيوب، شيخ ميدان الورده. حياك.